صباح الخير، كي صبحتوا؟ بخير؟ لبس عليكم؟ خبز كان. انتم تخيلوا انكم قلت لكم انا بحي السلامة، غتعرفوني بحي السلامه. والله حتى الاجواء ما كاينش بحال، اقسم بالله. المهم جيت ندوي معاكم من الكوزينة حيت بيتي نتوما عارفين ما فيش الضوء وما جبتش معايا ال ring light، والبيت الاخر فيه بابا. جيت نهضر معكم في الكوزينة باش نتحدث معكم على خاطري، باش نطفي غير الضوء صافي، بلا ضوء حسن، داخل الضوء ديال الله وصافي. اختي هادشي اللي كاين. انا الصراحة يلاه فقت مع 1:30، ماشي 2، دابا 2، فقت مع 1:30. ضروري انايا ما عرفتش بوحدي ولا نتوما ملي كتفيقوا كتبقاو شادين التليفون تستوعبوا راسكم راكم فقتوا، تشوفوا شنو هو داير في التليفون، واتساب، انستغرام، داكشي هذا، كتقدروا تنوضوا. المهم انا هكا، ما عرفتش كلشي ولا غير انا وصافي. هادشي اللي كاين. هاد السيمانة كاملة دوزت في كازا حيت كانت الربعينيه ديال جدي ودابا كنتسنى، وانا ما بغيتش نمشي حيت باغا نزور جدي عاد نمشي، ما بغيتش نمشي دابا وصافي. عرفتو جالسة على عيني والله هاد حي السلامة فهمي تلبق خلاها بابا. والله بابا كيقول لي هاد الحي السلامة بقى فهمي تلبق. والله يا اختي وحق الله بابا بغى امتى نمشي، غير كنقولوا ليه بلاتي بلاتي الجمعة باش نزورو جدي ونمشيو اختي في حالاتنا. حي السلامة بصح نبقى فهمي تلبق. والله المخير اللي ساكن هنا باغي يمشي، عرفتوا علاش؟ حيت حي السلامة كان شحال هادي زوينه، كانوا ساكنين غير الناس ديالها، mais دابا ملي عمرت بالكرايه ولات خايبه. تخيلوا معايا حنا دربنا ولا عامر دارنا بعدا، دارنا ولات عامر بالكرايه، الدرب كامل ولا عامر بالكرايه. حي السلامه، شوفوا حي السلامة كاملة عمرات. ويلي حي السلامة كانت بحلاوه، شوف واش كانت ساكن فيها غماليها وكانت المهم بزاف د الحوايج ما كيتقالوش هنا في السطوريات. المهم حي السلامة صراحة كانت زوينه، ملي دخلنا البراني ولات حالتها ما تقدريش تخرجي بوحدك، حالتها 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 اختي. والله المخير هنا باغي يتحول، زعما الناس اللي كانوا ساكنين هنا المخير باغي يتحول، اما الكرايات هادشي راه عاجباهم. تبان لكم عيني منفوخه اختي، انا بغيت كنبكي انايا، راه ما كنبغيش نصور لكم راسي كنبكي والطاقة السلبية وداكشي اصلا باينة فيا من عينيك، تعرفوني نتوما اختي. وبغيت نبكي ونحط ونشوف فيديوهات ديال با الله يرحمه وتصاور ونتفكر جدي مسكين ونتفكر الجمعة، اي حاجة كتفكرني في جدي انايا. الجمعة يفكرني في جدي، السبت السبيت، الايامات العاديه، العيد والاذان كيفكرني في جدي انا، اي حاجة كتفكرني في جدي. اودي اختي شوفوا عاش انا عمرني مات ليا شي واحد عزيز عليا زعما، ونهار او نهار نجرب هاد الاحساس بداو ليا باعز انسان عزيز عليا هو جدي. اختي جدي ما كاينش بحالو، ما عمري غنلقى شي واحد بحال با مسكين الله يرحمه يا ربي. البنات اللي شافت هاد story دعا ليا مع جدي، الله يرحم لكم الوالدين يا ربي، ترحم يا ربي ترحموا في هذا النهار وترحم لكم نتوما جدودكم اللي ماتوا، جداتكم اللي ماتوا، لي والدين الله يرحمهم، والله يرحم جميع اموات المسلمين. اختي والله اصعب احساس هو اصعب احساس ماشي هو يموت لك شي واحد عزيز لك، اصعب احساس هو توحش شي واحد مات لك. راه ما يمكنش، راه قلبك كتشعل فيه العافية العافية اختي. راه واحد الاحساس راه ما تبغيش لا عدوك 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 عدوك، حق الله عدوك ما تبغي. عرفتي البارح طرا غير واحد الموقف صغير في العائلة وعرفتي قلت لكم كان جدي ما يوقعش هادشي، والله قلتها كاع وحق الله. صافي ما بغيتش نبكي، بكيت البارح بزاف المهم نبدلو الموضوع. عرفتو بغيت غير امشى والله ما نعاود story، بغيت غير امشى نمشي للدار باش ندير لكم unboxing ندير واحد الحوايج وصلوني زوينين وصافي. بغيت ندير لكم unboxing الصراحة ديال واحد الحوايج وما نقدرش نديرهم لكم هنايا حيت ما عنديش ال ring light وما عندي فين نحط التليفون وداكشي، فهمتوا؟ ماشي بحال الدار عندي تما عندي ring light، عندي بزاف د الحوايج وصافي. اختي هادشي اللي كاين. المهم بقى لنا غير اليوم، غدا ان شاء الله نفيقوا بكري نمشيو نزورو با الله يرحمه. انا اول مرة غنزورو هي غدا. نايضه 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 بكا وصافي. اختي هادشي اللي كاين، وغدا ان شاء الله في الليل غنمشي غنهز عائلتي وغنهرب. والله مازال خويا مريقل. خويا اش كيدير؟ كيجي كيشوفنا، كيتلحق ديك 10 الليل، كيمشي بحالو، كيمشي كيبات في الدار. هاد الايامات كاملة بات تما، ما باتش معانا. اختي، غدا في الليل غنهز ماما بابا وغنهرب، غنهرب، غنهرب اختي، والله من الاحسن هنا. non non non. عرفتوا ماما، ما يطيحش ليكم على البال اشنو ما نسيتش، ما يطيحش لكم على البال اشنو ما نسيت. وانا ناسي رويحي، ناسي les produits ديالي، ناسي بزاف د الحوايج. وهادشي شحال من حاجة نسيتها. ماما، عرفتي شنو هزت معاها؟ هذا اللي ما نسيتيش. طبعا ما غنساش صاحبتي، راه تحدي. شنو ما بقى فيه والو ماما. والله حتى كنشربو زوين. ويلي، بلاش. يخليني مقوفله. ري قرب يسالي، وصلات فيه النص، ريحتو فنه يا اختي. البنات، هذا ماما راه كتاخذو جوج مرات في النهار، مرة قبل من الفطور ومرة قبل من الغدا. قالت لك كيخليها واقفه، ما بغات تاكل والو. بصح ماما وليت كنلاحظ ما بقات كتاكل حتى شي حاجة يا البنات. عاشو انا ما كنتش باغ زعما نضعف ونولي ناكلو معاها يا اختي، ولكن راه انا اصلا بلا ما ناخذو كتشربيه. بسم الله. راه كتدير ليا الشهيه. عاشو انا باش غنفطر البنات، عادو تقلعوا معايا اشنو كنبغي نفطر. كنشد كرواسه، المهم انا نقاد معاكم دابا. كنشد كرواسه كنقسمها من النص، تندير فيها كيريه. ويلي، شوفوا حوايجي كما مقاداهم يا اختي. دوش عليا عفاكم، راه انا ماشي من النوع اللي كنبقى نحضي راسي ونشوف باش نطلق معكم story. مع فايقه غاسله وجهي طلقت معكم story. شوفوا شعري مشق من اللور. ماشي مشك، مشعكك. والله حتى مشق ماما، شوف. مشعكك مشعكك. المهم ما كنبقاش نقاد راسي باش ندير معكم ستوريات، عادي spontanée انايا. سمعتوا؟ كرواسه كنقسمها، كندير فيها كريم، كندير فيها la dinde fumée. عرفتو كتجي واعره. انا دابا غنقاد معكم فطوري وتشوفوا. المهم نقاد معكم كرواسه. عرفتوا البنات اللي كيبغيو يفطروا، انا ما كيعجبنيش الفطر بالحلو، وبزاف الدريات، كنت واحد النهار سولتكم وبزاف الدريات كيكتبوا لي messageات حتى انا ما كنحملش، ما كيحملوش يفطروا بالحلو. انا كيعجبني المالح. هذه ما قسمتهاش مزيان ولكن ماشي مشكل. شوفوا ماما، مال هادي؟ ولا لك كرواسه. ماما، ماشي بحال ما كرواسه هادي. لا. مالها؟ هي هذيك، هي هذيك. لا لا، غنعاود في هادي. حيت غادا توركي عليها. ها هي. انت ما كرواسه. فتحتيهاش مزيان. انا ما فتحتهاش مزيان. انا خصني نشوف بعد نحيد الشكلاط بعدا. ها بحال هكا. المهم هاد الشكلاط ما كنخليهش، كنحيدو، حيدو بشوية البنات. اصلا راه كيكون شويه. ها هو بحال هكا، شفتوا؟ صافي، وغندهن الفرماجه. شوفوا، عرفتوا راه كتجي بنينه. جربوا البنات عافاكم، لما جربوا شوفوا، جيبوا 5 دراهم dinde fumée ولا جيب دابا. كنقول كلشي ياك. ما كتقدريش تخزني شي حاجه. لا. زعما 5 كرواسون دراهم. درهم. لا، 30 ريال. وهذه بشحال؟ 2 دراهم. 2 دراهم، 5 دراهم dinde fumée. وهذا غيدي ليكم البنات. المهم شوف، وديروا وحده ولا الكمية اللي بغيتو. المهم انا كندير وحده صافي. شوفوا بحال هكا، فين هو هذا؟ وكتسدوا عليها بحال هكا، ولكن ما سديتو عليها. وباش نديرها بحال هكا، اش كندير ليها؟ نوريكم شنو ندير. كنقسمها من الوسط. شوف، شفتوا؟ درتي دابا؟ بحال المملحات كيتباعوا في بحال المملحات اللي شوفوا انا هاد الاحسن فطور، عاد واعر واعر، بنينه بنينه بنات، ديروا لها بحال هكا. المهم ندوق معاكم، شوفوا كيبقى يطيح. ندوق معاكم بما جابت لي ماما الحليب. بسم الله. ما يمكنش وما يمكنش، واعر، احسن فطور الدريش والله، بنين. جمع جمع الضحك. ما تعرفيش ديري شي ديال البتي بنيتات كيوتيات؟ اش ندير؟ نديرها زعما. هكا، شوية وتمسكني. Je suis بنت 04. والله حتى بنين البنات، جربوه وغتفكروني وغتقولوا سير الله يسهل على كفاتي. جربوا جربوا تقولوا عليا. ايوا شوفوا لي هاد الطوموبيله، راه خاصها واحد الغسله، راه ما نعاودش ليكم. شوفوا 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 شحال تغبرات. شوفوا راه ما يمكنش، راه ما يمكنش. شوفوا شوفوا لي هنا. ويلي تغبرات ديال بصح ديال بصح ديال بصح. اما من الداخل بلا ما نهضر عليها، من الداخل ما نهضروش. شوف شوف شوف، خاصني ندير lavage ضروري. هذاك راه القران البنات، كديروا لي ماما عشان خصها واحد الغسله، ما نعاودش ليكم. المهم غادا نشوف خالتي اللي الله ولدات عاوتاني، نشوف اختي داك الفنيكيش، ومن بعد غادي نمشيو عند واحد خالتي اخرى كاينه في الهرويين، دايرة صداقه. المهم غنمشيو باش ماما تعاونها وداك الشيء، ماشي مش بس عندي الحق ياك. وصافي اختي، هادشي اللي كاين. المهم جات تسلم، خلعتني. المهم ال programme ديال اليوم هو هادشي اللي قلت لكم دابا، ومن بعد في الليل غادي نمشي la salle عاوتاني نتريني، وصافي اختي، هادشي اللي كاين. حاش كندير يومين ونهار لا، يومين ونهار لا.